عليكم البنات، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. فلوق جديد، نهار جديد مع اختكم سام. اول حاجه يلا فيقت جنات غنهبطها للمدرسه، ومن بعد ان شاء الله عاد نرجع. جمعه مباركه تدخل علينا وعليكم الصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله يا ربي. اول حاجه غنحل هاد الشرجم، نخليها تلبس حويجاتها ونهبطها للمدرسه وعاد نرجع ان شاء الله بحول الله. لان اول حاجه البنات من بعد ما صيفط جنات المدرسه صافي غادي نجمع هاد الروينه هادي، صافي غنجمع هاد الروينه هادي نحيدها. ايوا صافي من بعد ان شاء الله عاد نمشي نجلس نفطر. صافي هنا كيف كتشوفوا البنات غادي نوجد دابا الفطور باش غادي نفطر ان شاء الله. صافي ومن بعد ان شاء الله نستنى بنتي حتى تجي، ندور شويه بالدار ونستنى بنتي حتى تجي وعاد نمشيو ان شاء الله نتغداو عند الوالده الكسكسو ومن تما نمشيو للمقبره ان شاء الله. صافي هنايا من بعد خرجت جنات، فاحنا دابا وصلنا لاناسي كيف قلت لكم ان شاء الله. ندخل عند الوالده نتغداو ومن بعد ان شاء الله نمشيو للروضه نزور وليدي الله يرحمه ويرحم جميع امه محمد. الله يرحم الجميع، هادشي اللي غادي نقول، الله يرحم الجميع وصافي. الله يدير الشتاء ديال الخير، والله يرحمنا حتى حنايا، الله يرحمنا حتى حنا، والله يجيب لي الشفاء، الله يشافيني. والله تا اختكم مريضه ولكن الحمد لله واقفه باش ما عطاني الله يعطينا حسن الخاتمه يا ربي. وشكرا لكم بزاف انكم كلكم كتسولوا عليا، شكرا، الله يحفظكم كاملين يا ربي. صافي هنايا دخلنا عند الوالده دابا. شوفوا الوالده اش درنا الكسكسو، دايره لنا بالجلبانه والفول والقرعه، يا سلام كيحمقني انايا. الخضره الخضراء في الكسكسو، القرعه الخضراء والكورجيت هنا ماما كتحيد الكسكسو مسكينه باش تسقي لخويا حيت ما كاينش خدام. كيف قلت لكم الجلبانه والفول تيحمقني هاد الكسكسو بحال ما هكا. شكون اللي بحالي كتعجبها الكسكسو بالخضره الخضراء؟ صافي هنايا اللبن، هنايا الوالده هي سكات لينا، والله الا كاينه غير انا وياهم مرت خويا. قلت لها ماما قصري قداش نعيا علينا حنا بثلاثه. صافي وليداتنا صغار بنتي وولاد خويا. صافي الوالد كيمشي يصلي حتى كيرجع تيتغدى. ايوا حنا نتغداو ان شاء الله ونصلي ان شاء الله الظهر، الله يقبل لينا وليكم الجميع امه محمد، ومن ثم نمشيو للزياره. قالت لي ماما غادي نمشي معاك هي واحد خالتي. قلت لها صافي يلا ونمشيو ماشي مشكل. خالتي تزور راجلها الله يرحمه، ونزوروا با حتى والله يرحمه، ونزوروا ولدي تا والله يرحمه، الله يرحم جميع امه محمد، حيت با جا حدا ولدي تدفن حدا با. الله يرحمهم ويرحم جميع امه محمد يا ربي، ويعطينا الصبر ويعطينا القوه. كل واحد فقد اللي عزيز عليه، الله يعطينا الصبر ويعطينا القوه، والله يكون معنا. هادشي اللي كنتمنوا من الله سبحانه وتعالى. ومره اخرى انا راه كنشكركم وتنقول لكم لهلا يخطيكم، كل وحده كتساعدني باي حاجه بكلام طيب كنقول لكم الله يحفظكم لهلا يخطيكم. شكرا لكم بزاف، والله الا شكرا بزاف. واخا نبقى نشكر فيكم ما غاديش نوفيكم الحق ديالكم على السؤال فيا. هنا البنات كيف كتشوفوا من بعد ما تغدينا وسالينا صافي غنمشي انا وماما وجنات وخالتي تاهي غتمشي معنا باش تزور با الله يرحمه تا هو مسكين. ايوا هادشي اللي كاين، يلا تنتلاقاو ان شاء الله. صافي هنا كتشوفوا البنات فين الله جيت دابا الروضه. الله يرحم لي وليدي ويغفر لي ويغفر جميع امه محمد ويرحم الجميع يا ربي. غادي نطيح قسما بالله لا غنطيح. صافي هنا هاد الكفته البنات جبتها الصباح باش نطيب لبنتي باش تعشى، حتى انا عارفه الغدا ما كنكونش هنايا. هذاك الشيء علاش جبتها تطرخف ليا، نديرها لا غير في المقله. والله ما قادة نطيب شي حاجه ولا ندير شي حاجه، ربي اللي حاسو عالم بيه، الله يدير لنا اللي فيها الخير يا ربي. صافي غادي نكورها ومن بعد ان شاء الله نرجع نخليكم معايا. صافي هنا طيبتها لها كيف قلت لكم غير هكا. صافي كنسخن الخبز، يسخن لي الخبز ونعطيها تعشى. هنا البنات صافي من بعد ما تعشينا وسالينا شربت واحد رينو ميسين. والله الا جابت لي غير صاحبتي بوشرة قالت لي كيشربيها بعدا كي غير تنفسي. شدني هذا الريح شدني شويه صعيب والسياتي قتلني السياتيك. والله الا قبيله في الروضه كنت غادي نطيح، والحمد لله ما عندنا ما نديرو، الحمد لله ونشكروا على كل حال. صافي كنشكركم بزاف انكم كتسولوا عليا وانكم مشطونين عليا. لا يشطنكم، لا يشطن حتى شي مسلم.
والله يحفظكم كاملين، والله يحفظ لكم وليداتكم ويخلي لكم كل من هو عزيز عليكم. الله يجازيكم بالخير. بالنسبه لواحد الاخت كتبت واحد التعليق، قالت لي: سنة اختك مبقاتش بانت معك في الفيديوهات، واش تخاصمتو عاوتاني؟ لا حبيبه ديالي، سنة راه مشات ديك الجمعه، سنة راه في دارها، مشات اختي لدارها ديك الجمعه، مشات صيفت معاها انا الخميس، وهي الجمعه صيفت معاها يا ربي الاربعاء، مشيت تصيفت معاها الاربعاء وهي مشات الجمعه. ايوا الحمد لله وصلات بخير وعلى خير لدارها مع وليداتها. بارك عليك اختي من نميمه، بارك اختي، بارك عليكم من نميمه، راه اصعب حاجه هي النميمه. دغيا يا اختي نتيا درتينا مخاصمين وتخاصمنا، لا حول ولا قوه الا بالله العظيم، ما كتعياوش. شوفوا راه كاين ربي والموت، ردوا البال. لا غنطعن واحد الاخت ولا واحد الاخ غنطعنو بالهضره، ما كيناش. نقول كلمه طيبه صدقه، كلمه طيبه صدقه نقولها ومولاها ربي. والحاجه الكلمه اللي نقولها خايبه نقولها زوينه، ولا ما عجبانيش مثلا ديك السيده ولا ما عجبنيش داك السيد، ما نتعاملش معاه، ما نكتبش كاع تعليق، ما نتفرجش فيه. دابا انت كتعطي كتفرجي، وربما كتفرجي غير في اللقطات اللي تباغا، حتى الفيديو ما كتكمليهش حتى بالاشهارات، وكتجي كتغوتي وتتعايري وكتقولي حقا تخاصمتي مع اختك، مخاصمه مع اختك، درتي مع اختك. لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله العظيم. هادشي اللي غنقول لكم ديما نقول، كيف قلت لكم، لا حول ولا قوه الا بالله العظيم. الانسان يقول كلمه زوينه ونتفرج في هذيك الاخت، نعاونها ونساعدها، لحقاش الزمان قاصح، قاصح على الرجال، فما بالك على العيالات. كاينين العيالات مساكن اللي هما هازين دقه وصابرين، وكتشوفي فيها كتاكل العصا وكتزيدي تكملي عليها نتيا. نكملش عليها، بالعكس نوقف معاها ونساندها، نساندها غير في المشاهده، ونساندها ونعاونها ونقولها كلمه طيبه، نقولها واحد الكلمه اللي غترفع المعنويات ديالها. انا شخصيا نتفرج في شي وحده ما تتعجبنيش، والله ما تنعلق، والله ما تنعاير شي حد، بالعكس كتبان ليا شي وحده مسكينه محتاجه كنخلي لها فيديوها دايز كنخلي لها الفيديو دايز باشهار ديالو، حيت الاشهار هو اللي كيخلص. لما تفرجيش في الفيديو بالاشهار كامل ما كيتخلص، ما كيتحسبش، يعني الاشهار هو اللي يخلصونا عليه. هادشي علاش. وكيف قلت لكم انا هاد الشهر اللي فات والله ما شديت حتى ريال، ما فهمتش علاش. والله الا مشيت نهاراش حتى كانت كاينه سنه، ومشيت للبنكه وداكشي، قلت لهم راه شنو وريتهم. جاني واحد صيفطوا لي واحد راه وريتو لكم حتى نتوما، يعني قالك 7 ايام ودوز لك الخلصه. مشيت ودابا راه اكثر من 7 ايام وما دازت حتى شي حاجه. البنكه فيها شي مشكل ولا ما عرفتش، والله ما عرفت. والله يدير لنا الشتاويل ديال الخير، الاولى والاخرى الله يدير الشتاويل ديال الخير. وكيف قلت لك اختي، احتسبي امرك لله. اي واحد قال فيك شي كلمه ولا اي واحد قال شي حاجه كنحتسبوا امرنا لله، وانتي تتقي الله، حيت كاين ربي والموت. اش غتدي معاك الافعال والاعمال ديالك، هادشي اللي كاين اختي. ردي البال، لا انتي ولا اي وحده كتقول شي كلمه ماشي هي ديك على اختها او على خوها، ردوا البال، راه كلمه طيبه صدقه. ردوا البال، راه حنا غاديين، احنا غافلين وصافي. وهنا الكبيدات ديالي غنقول لكم شكرا لكم بزاف انكم كتعاطفوا معايا وانكم كتسولوا عليا، لا في الواتساب لا في التليفون راه باقي خاسر، يعني راه كلشي حولته لتليفون جنات كناخذو لا نخدم به. ملي كتكون كتحفظ به راه كنخليها تحفظ، حيت الاستاذ ديالهم دير لهم جروب في الواتساب وكيصيفط لهم تمارين وداكشي. ملي كتكون هي كتحفظ راه ما كنسجل ما والو. يجيب الله الرزق ونصاوب تليفوني، وديك الساعه ترجعوا الروتينات ان شاء الله. والله يدخل علينا هاد شعبان ويدخل علينا رمضان بصحه والسلامه وبطولة العمر وشهر زيق. اللهم بلغنا رمضان. هادشي اللي كنتمنى ليا وليكم ولجميع امه محمد. بسلام عليكم حتى الفيديو جاي ان شاء الله، كنحماق عليكم كاملين وشكرا لكم بزاف. عرفتو قلت لكم بسلام عليكم، وانا نعاود نرجع معكم اللي عندها شي وصفه ديال السياتيك البنات تعتقني بها تكتب لي في الكومونتيرات. والله العظيم لا كنحس بالالام
الرجال بغات تقطعوا هاد الايد وهاد الكتف، بغاو يتقطعوا عليا والسنسول من عنقي حتى لتحت. ما نكذبش عليكم، العظيمات دوك العظومه ولاو تيضروني، تنورك على العظومه تيضروني، وحق الله شي تجي تك عليا غير جنات كنقول لها وعدتيني. ما عرفتش هاد الالم اللي ولا فيا الالم في كل شيء. والله ما عرفتش شنو هو هادشي. اللي عندها شي وصفه طفيت الضو ويولي الظلام، عاد قلت الجنة تشعلي الضو. كيف قلت لكم، اللي عندها شي وصفه تعتقني بها، الله يرحم لكم الوالدين. اي وصفه واخا يندهن بها رجلي ويديا وظهري. عيت نقلب في اليوتيوب كنلقى الوصفات، ولكن ما درت شحال من وصفه وما نفعتني ما والو. اللي فيها السياتيك بحالي ونفعتها شي وصفه تعطيها لي، الله يجازيكم بالخير والله يرحم لكم الوالدين. يلا هالكم بدات ديالي، مره اخرى كنقول لكم السلام عليكم، تصبحوا على خير.